هيدي الغنية كانت سبب زواج عاصي الحلاني من كوليت بولس. جنب ابواب البيت. واني مارق مريت من كلمات نزار فرانسيس والحان سمير صفير اللي كان لهم مع بعض نجاحات كبيره مع عاصي الحلاني. بيت من قال قادر انساهم. عاصي وكوليت كانوا ضيوف ببرنامج من اخراج سيمون اسمر، فالتقوا هونيك وعرض عليها تمثل بكليب واني مارق مريت، وهيدا اللي صار. فاخذت رقم تليفونها وقتها وفعلا بعد اسبوع رجعت كلمتها وسمعتها الغنيه وعلى اساس انه عم نتكلم بموضوع تصوير كليب اللي هي وانا مارق مريت. وانا مارق مريت كانت، وصورنا الكليب. خدتها على سوريا، وهناك بقى وهناك ابتدت بسوريا بالضبط قصة الحب بالضبط بسوريا. حنيت يا ويلي وين الضحكات الكاملة. تابعوا غنية وخبرية كل خميس الساعة 4 على جبل لبنان، لأن ورا كل غنية في دايما خبرية تستاهل تنقال. معكن محمد جابر.